السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة مدرستي في درس جديد. درس اليوم سيتناول صيغة أولير، يعني دائما في درس الأعداد العقدية صيغة أولير les formules d'Euler. إذن كما تعلمون بأن كل عدد عقدي Z ينتمي إلى السي يكتب كما يلي باستعمال الشكل الأسي، يساوي معيار Z يساوي معيار Z إكسبوننسيال إي تيتا، بحيث Z هو المعيار، هذا هو المعيار، و تيتا هي عمدة Z. إذن Z هذا معيار Z، ثم التيتا عمدة Z. باللغة الفرنسية نقول لو موديل دو Z. العمدة argument de Z، بحيث إكسبوننسيال إي تيتا، إكسبوننسيال تيتا يكتب على هذا الشكل، كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا. لاحظوا إذا عوضنا هنا مثلا تيتا بناقص تيتا سنحصل على ما يلي: إكسبوننسيال ناقص إي تيتا، يعني نعوض تيتا بناقص تيتا فنحصل على كوسينوس ناقص تيتا زائد إي سينوس ناقص تيتا. إذا نحصل على كوسينوس ناقص تيتا يعني كوسينوس تيتا. لماذا؟ لأن كوسينوس دالة زوجية، ثم إي سينوس ناقص تيتا تساوي ناقص سينوس تيتا. إذا إي ناقص سينوس تيتا. لماذا؟ لأن السينوس دالة فردية. إذا نحصل على كوسينوس تيتا ناقص إي سينوس تيتا. إذا إكسبوننسيال إي ناقص إي تيتا يساوي كوسينوس تيتا ناقص إي سينوس تيتا. إذا نعتبر العلاقة الأولى هنا والعلاقة الثانية هنا. سنجمع العلاقة الأولى مع العلاقة الثانية، يعني 1 زائد 2. إذا إكسبوننسيال إي تيتا، إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا، سنحصل على كوسينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا زائد كوسينوس تيتا ناقص إي سينوس تيتا. إذا نحصل على كوس تيتا زائد إي سينوس تيتا زائد كوسينوس تيتا ناقص إي سينوس تيتا. إذا نختزل بناقص إي سينوس تيتا مع إي سينوس تيتا مجموعهما يساوي 0. إذا نحصل على إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا يساوي كوس تيتا زائد كوس تيتا يساوي 2 كوس تيتا. إذا إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا يساوي 2 كوس تيتا، وبالتالي نحصل على كوس تيتا يساوي، يمكن نحسب كوس تيتا هنا، إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا مقسوم على 2. هذا المجموع مقسوم على 2 يساوي كوس تيتا. إذا حصلنا على كوس تيتا يساوي إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا مقسوم على 2. هذه العلاقة تسمى الصيغة الأولى لأولير. الصيغة الأولى لأولير تعطينا قيمة كوسينوس تيتا باستعمال إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا مقسوم على 2. إذا العدد العقدي إكسبوننسيال إي تيتا زائد مرافقه إكسبوننسيال ناقص إي تيتا نقسم على 2 فنحصل على كوسينوس تيتا. إذا هذه طريقة للحصول على كوسينوس تيتا. الآن سننتقل إلى طريقة لتحديد سينوس تيتا
في العلاقة الثانية لأولير. إذن كما رأينا قبل قليل إكسبوننسيال إي تيتا يساوي كوس تيتا زائد إي سينوس تيتا، وإكسبوننسيال ناقص إي تيتا يساوي كوسينوس تيتا ناقص إي سينوس تيتا. الآن سنحسب الفرق بين بين العلاقتين. إكسبوننسيال تيتا ناقص إكسبوننسيال ناقص إي تيتا يساوي كوس تيتا زائد إي سينوس تيتا ناقص كوسينوس تيتا ناقص يعني زائد إي سينوس تيتا. إذا لاحظوا كوس تيتا تمشي مع ناقص كوس تيتا فتصبح صفر، ثم إي سينوس تيتا زائد إي سينوس تيتا يساوي اثنان إي سينوس تيتا، وبالتالي يمكن أن نحسب سينوس تيتا. إذا سينوس تيتا يساوي هذا الفرق مقسوم على 2 إي. إذا نقسم على 2 إي إكسبوننسيال إي تيتا ناقص إكسبوننسيال ناقص إي تيتا، وهكذا نحصل على العلاقة الثانية لأولير. العلاقة الثانية لأولير. إذا صيغة أولير هما هاتين الصيغتين اللذين يحددان كوسينوس تيتا وسينوس تيتا. إذا كوسينوس تيتا يساوي، إذا نكتبها هنا نعيد كتابتها، يساوي إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا الكل على 2، وسينوس تيتا يساوي إكسبوننسيال إي تيتا ناقص إكسبوننسيال ناقص إي تيتا على 2 إي. إذا لاحظوا، لا انتبهوا جيدا، كوسينوس فيها مقسوم على 2 فقط، أما السينوس ففيها 2 إي في المقام. كوسينوس فيها المجموع إكسبوننسيال، إذا فيها زائد هنا وفيها 2 هنا، إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا مقسوم على 2. بالنسبة للسينوس إكسبوننسيال إي تيتا ناقص، إذا نحاول أن نتذكر هذه التفاصيل لكي لا نخطئ فيها أثناء التمارين. مقسوم على 2 إي، هنا 2 إي في المقام. إذا السينوس تحتوي على 2 إي في المقام وناقص في البسط إكسبوننسيال إي تيتا ناقص إكسبوننسيال ناقص إي تيتا. بالنسبة لكوسينوس إكسبوننسيال إي تيتا زائد إكسبوننسيال ناقص إي تيتا مقسوم على 2. مفهوم؟ إذا ما هي الفائدة من هاتين الصيغتين؟ هاتين الصيغتين تمكناننا من تحديد قيمة سينوس وقيمة كوسينوس باستعمال الأعداد العقدية إكسبوننسيال إي تيتا وإكسبوننسيال ناقص إي تيتا، وهي تساعد على تساعدنا كثيرا في الإخطاط، تساعدنا كثيرا في ما يسمى بعملية الإخطاط. ماذا تعني عملية الإخطاط؟ عملية الإخطاط يعني هو تحويل جداء إلى مجموع خطي، خاصة جداءات كوسينوس وسينوس. مثلا كوسينوس أس 2 إكس، إذا قلنا كوسينوس أس 2 إكس نريد تحويلها إلى مجموع، يعني أن نكتبها على شكل مجموع، مجموع لحدود تحتوي فقط على كوسينوس أو سينوس دون القوة 2 أو القوة 3. إذا نكتبها على شكل علاقة خطية مثلا لمجموع عدة حدود على هذا الشكل، مثلا ألفا كوسينوس بيتا إكس زائد أو أ كوسينوس بيتا إكس زائد سي سينوس بيتا إكس مثلا، على شكل هذا المجموع الخطي. إذا الإخطاط هو تحويل الجداءات التي تحتوي على كوسينوس وسينوس إلى مجاميع خطية تحتوي على كوسينوس وسينوس. الإخطاط يسمى باللغة الفرنسية لا لينياريزاسيون. La linéarisation, c'est-à-dire la transformation d'un produit contenant cosinus et ou
ou sinus, ou les deux à la fois, à des sommes linéaires de cette forme. إذن في الفيديو المقبل إن شاء الله سنتناول هذه العملية، عملية الإخطاط. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا كذلك الإعجاب، يعني الضغط على زر الإعجاب والضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.